السلام عليكم. بسم الله، توكلنا على الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم راح نتسوقوا ان شاء الله دائما مايكل تاع لي بيجو. نمشي من عنده اشياء كثيره اللي متعلقه بالبريكولاج ولا لي بيجو ولا ديكوراسيون. هنا نوصل المغرب. سلام. اذا اليوم راح ندخلوا ان شاء الله عند مايكلز سبيسيال. راح نروح لا سيكسيون تاع لي بيجو لانه راح نكمل في التيم تاع لي بيجو. نعطيكم كلكو ماتيريال اللي نحتاجوه واللي تشوفوه تعودوا تعرفوه. ما يمناش نعطيكم كلكو زارتيكل هنا في الدخله. هادو ليكيداسيون اللي يكونوا خلص لاغيباج تاعهم ولا عندهم ان نوفو اغيباج. الوغ كاين حوايج اللي كيديوهم 50% 60% سا ديبون. كيما هادو لا بانتور تاني تاع اكستيريور انتيريور تاني تاع الموبل سبيسيال كما راكم تشوفوا. فوالا ابوبري باك نعطيكم لو بري. كاين $20 هبط ولا $8. هذا تاني تاع جوستومون لي غاتو بات سكر. سي نوتر تيم بربي ان شاء الله نشوفوه مع بعض. فوالا يعني لي بري باش نقص. انا اليوم جبتكم سبيسيال. راح نروح لا سيكسيون تاع لي بيجو لانه راح نكمل في التيم تاع لي بيجو. نعطيكم لين حوسه لي هنا اللي اليوم راح ندير التيم تاعنا نشري ان شاء الله. عندنا لي بانس. فوالا هام لي كيت تاع لي بانس هنايا. بانس بلات لهنا كوبونت ولهنا لو باك تاعو غون. هادو لي 3 ليسونسيال اللي نحتاجوهم بوكو بلوس. هذه سيت اون بانس كوبونت تري ريزيستونت ثقيله ميم. هذه $40. هادو باش نهزو بهم جوستومون لوتي تاع البانسيت لي بتيت بيرل تو. عندنا هذا تاني تاع لي توجور اكراز هنايا. عندنا ولا تجي كل واحد بوحدو هنايا لي بتي 647. هذا فيه 2 زانات une pince ronde avec ronde وهنايا بلي. هذه اون بانس نقدروا نلقاو 2 زانات مي قاعدين نلقاوهم نقدروا نجيبها كيما شفنا لهيها سيباري. هذه تجي $25. عندنا هنا تاني صغار بليزيور موديل تاع صغار باك غران و باك بلا. عندي هذا تاني ستا نوتر موديل توجور باك غران 3 غروسور. هذه تاني ستون بانس اباك لون نحتاجوها بلي اذا نكملوا. هنايا عندنا هذا لوتي ثاني. هذا فور لا سودور كيما تشوفوا هنا ثاني ان اوتر كيت اللي هو $20. هذا ثاني مليح. عندك لي بانس بوكل فوالا افيك كودي لا كوبونت غون لا يعني عندنا بوكل هنايا بليس لا ريغل اللي نقدروا نقيسوا بها لي في لي توج نحبوا. هادو لي مارتو سبيسيال تاع في لايطن. ايبا هاد ولا هنا نجيكم في لايطن. شوفوا لي غروسور. عندنا توت لي غروسور. هادي ثاني لا ميم شوز. شوفوا لا غروسور يعني elles sont différentes plusieurs couleurs على حساب لي تيم. هذا تري فان. هذا اون ديري دي بلاستيك. هذا بلا. عندنا هيك وعندنا ثاني لي بوبين. وهادو ثاني بلي كولور لي بوبين كولور. لهنا لا ديفيرونس بيان سور لا غروسور تاع لي فيل.
الوغ كيما نحبوا لا غروسور حنا واش نحتاجو لا غروسور مكتوبه هنا واش نحتاجو كم غروسور. كاين يجيو هكذا ثاني، وهذا الموديل كاين بليزيور موديل، وكاين دي موديل هكذا ثاني. هادو سي دي فيل مكتوبين بعد فيل بور انفيلاج دي بيرل. هادو اللي نديرو بهم لي كولي لي براسلي. نقدروا نديرو بلو فيل هذا كيما نقدروا نديرو بلي فيل تاع فيل دو بيش. هنا سي دوطخ فيل اوسي لا ميم شوز. وعندنا هادو فيل الاستيك. هنا ثاني كي تحبي ديري لي براسلي ندخلو لي بيرل اللي نحبوهم ديكور. وعندنا لي بوندونتيف، هادو تاني سي دي بيرل وين نقدروا نديرو بهم حوايج اخرين، ندخلو فيهم لي فيلايتون ولا لو ماكرامي. هادو سي دي بيرل سيمي بريسيوز. هادو ثاني نشوفو الموديل هذا. فوالا عندنا بليزيور هنايا زين $37. هنا عندنا لي روكاي، لي توب، لي بريون. عندنا ثاني هادو بور كرياسيون تاع لي بيجو ا طونكو، لي بلاتفورم. بون هنايا جوستومون كي تحبي ديري لي كورنيت ولا سلسله ولا لي برولوك. عندنا بليزيور هادو لي كابيشون، هادو سبيسيال فورم بنس لي فيرموار. عندنا سوا لي فيرموار، عندنا لي كابيشون. عندنا تاني هادو لي توب نزيدوهم كوم ديكوراسيون. عندنا تاني لي بيرل اللي كنا لي زانو كيما نعطيكم نقدروا نديروهم ونقدروا نشريوهم ديريكتومون. وعندنا تاني سبيسيال بور بروجي تاع لي بوكل دوغاي اي لي غورميت اي لي كولي. فوالا هنا تاني les épingles avec tête. On a les épingles avec cueillette. Et toujours c'est les tiges, c'est les boucles d'oreilles. Voilà côté هذا تاع le macramé. Voilà, je fais plusieurs grosseurs تاع les fils, plusieurs couleurs, même كاين le cuir pour faire des bracelets. كاين يكون هكذاك لو فيل لي دو، كاين يكون هكذاك كوردون، كاين يكون هكذاك كوردون ايبي. هنا عندنا بليزيور كولور. وكاين هادو بور دي بروجي خلاف. هنا لي ستراس، لي بيرل، لي بري تاعهم على حساب لا كولور لو كود. La couleur grenadier 5,99 vert
$10, $12, $15, $20 نوار. لهنا نوار ما قدرش نشوف فيه. ميم البلو ما بقاش بزاف، دوك نشوفو هيكا البلو. نشوفو لي بلو لي كولور تاع لي بيرل. كاين اون بوا اون ميتال كيما هنا اون ميتال هادو. Voilà les noirs, les $20. كملوا لهنا لي شين كاين لونغ إليغون على حساب لا لونغور اللي تحبوا، وعلى حساب تاني واش راح نديرو بها. هادو سي لي بوندونتيف. الفوق d'autres chaînes aussi. اذا خلصنا لا سيكسيون تاع لي بيجو، نروحوا معايا للدار باش نديرو ان تام بالشي اللي خيرت. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الجولة قصيرة ولو كانت بسيطة عن اكسسوارات والمجوهرات والمكان اللي ممكن نشريو منه. اكيد الاماكن مختلفة من منطقة الى اخرى ومن بلد الى اخر. ان شاء الله نكمل الفيديو الثاني المقبل، تابعوني على اساس نعمل بعض المجوهرات اللي نستعمل فيها ايضا الادوات الخاصة بالفيل ايضا. ما تنسوش تعملوا لي لايك، تشاركوا القناة، وتقعوا على الجرس ليجيكم كل ما هو جديد. إلى اللقاء في الفيديو المقبل إن شاء الله.